هاتي كده يلا لفة جلاش وتعالى اما نعمل السمبوسة القمر اللي انتوا شايفينها دي. تنفع بلفة الجلاش، ايوه تنفع بلفة الجلاش. السلام عليكم، ازيكم يا احلى اخوات، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن حال، اللهم امين يا رب العالمين. إيه، صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة واتم التسليم في تعليق حلو كده تحت منكم. وكمان حط الليك الجميل اللي بيشجعني، ولا اول مرة تشوفوا قناتي، انا ايمان ودي قناتي يوميات بسيطة. اهلا بيكم بكل اخواتي وكل حبايبي اللي بتابعوني وبيحطوا اللايك الجميل كده ويشجعوني. ربنا يكبر بخاطركم جميعا، اللهم امين يا رب العالمين. تعالوا بقى كده نسمي الله ونعمل السمبوسه الجميله اللي انتوا شايفينها دي. بلفه جلاش عملت سمبوسه زي القمر. خلينا متفقين كده ان الحشوه بتاعتك على مزاجك. عايزه تحشيها لحمه مفرومه، تحشيها فراخ، عايزه تحشيها بس خضار كده وجبن، اللي انت عايزاها تعمليه. اول حاجه كده هعمل معاكم الفراخ بتاعتي. هعصق كده الفراخ، بصلتين كده بقرن فلفل اخضر بحبات طماطم. انا بحب اعصج الفراخ او اللحمه وبحط كده حبات طماطم. طبعا الاكل ده اختياري، يعني الحاجات اللي احنا بنعملها دي كل واحده بتعمل على حسب الطعم الحلو اللي هي بتحبه، تمام. فمش بتحب طماطم ما تحطيش، مش حابه فلفل ما تحطيش. الحاجات دي بتزيد في نكهه اللهم صل على سيدنا محمد العصاج بتاعك او اي حاجه انت بتعمليها. فبحب احط كده طماطمايه. المهم سيبنا من الطماطمايه، تعالوا بقى نشوف هنعمل لفه الجلاش ازاي. اول حاجه كده وبصراحه قلت انا هعمل معاكم الحشوه الاول وبعد كده هجرب الاول الجلاش وكمان هصوره. نفعت معايا الطريقه ولقيتها حلوه وجميله هنزلها. لقيتها مش تمام او مقرمشه او فيها اي غلطه، خلاص هشيل، مش هعملها ومش هكمل خلاص كمان لفه الجلاش. وهبدأ واعمل تاني عجينة السمبوسة معاكم. طبعا كلكم عارفين ان انا بقالي اسبوع بالظبط بنضف المطبخ وعاملة تنظيف للمطبخ. ف عجينة السمبوسة طبعا عشان تعمليها هتاخد منك اقل حاجة كده ساعة، عشان تعجني العجينة وتبدأي تفرديها وتبدأي تظبطيها، وكمان بتاخد منك وقت ومجهود. وقلت بقى هشتري كده لفة الجلاش ب12 جنيه، وعلى السريع احشيها واحمرها ونشوف الطريقة ونشوف النظام عامل ازاي. فبجد بجد يعني الطريقة عجبتني. ان شاء الله بإذن الله مش هنعتمدها على طول، وهنعمل مع بعض السمبوسة بطريقتها بالعجينة بتاعتها كمان، لان احنا عملنا معاكم من رمضان اللي فات، عملت معاكم السمبوسة بالعجينة وكانت ناجحة وكانت زي الفل وكانت جميلة جدا وما شاء الله اعتمدتها. فبإذن الله كمان هنعملها معاكم. بس دي طريقة بقى الجلاش، قلت كمان هتبقى فكرة حلوة وانزلها معاكم على القناة وان شاء الله تستفيدوا منها. حاجة سريعة كده لو عايزة تعمليها زي السمبوسة بإذن الله هتعجبك. صلي على الحبيب المصطفى كده في تعليق حلو منك تحت الفيديو، وكمان حط لايك حلو كده وتشجعيني انزل لكم فيديوهات اكتر. واخيرا بقى لو علامة الاشتراك عندك باللون الاحمر هاتيها على طول يلا باللون الرمادي وفرحي قلبي كده ونوريني في قناتي. ربنا يكبر بخاطركم جميعا، اللهم امين يا رب العالمين. اول حاجة عملتها دي كانت لفة الجلاش. شلت منها كده اول سطر الاول وقلت هجربه معاكم وان كانت تمام هكمل لفة الجلاش. مش تمام بقى خلاص هفركش الفيديو ومش هنزله. وكمان هاعين بقية لفة الجلاش دي اعمل بيها اي حاجة تانية. بس ما شاء الله يعني اعتمدتها وكمان كملت لفة الجلاش كلها من جمالها وحلاوتها. ما شاء الله مورقة كده من جوه وكمان مقرمشة من بره وزي العسل. عملت ايه بقى كده، جبت لفة الجلاش اللي انا قلت لكم عليها وجبت منها كده اول السطر ده. وبدأت كده بورقتين من الجلاش مع بعض، عشان طبعا الجلاش رقيق جدا، كمان رقيق قوي عن السمبوسة الحقيقية بتاعتنا، تمام. فحطي كده ورقتين من لفة الجلاش وابدأي كده اعمليها على طول مثلث. هاتي كده من طرف الجلاش بتاعك وحطي الحشو وبعد كده لفي زي لفة الحجاب كده بالظبط كأنك بتلفي حجاب. المهم عشان الزقها بقى كويس كده عملت معلقه دقيق وكمان معلقتين ميه وقلبتهم كويس جدا جدا في بعض كده. خلاص ده بقى اللزق بتاعي اللي هلزق بيه الجلاش السمبوسه بتاعتي. هجيب كمان كده ورقتين من السمبوسة او من ورقتين من الجلاش. هحط الحشو بتاعي وزي ما قلتلك الحشو بتاعك اي حاجة انت عايزاها، مش لازم فراخ مش لازم لحمة، ممكن جبن ممكن خضار، اي حاجة تحبيها ممكن تعمليها. وهلزقها كده وبكل سهولة عملت السمبوسة الجميلة القمر دي. ما خدتش مني يا بنات 10 دقايق، يدوب بس قطعت الجلاش وكمان حشيتها كده وحمرتها وخلاص على كده. شايفين عاملة ازاي ايه الجمال ده بقى؟ ما شاء الله. لفي بقى كده كويس
حاجة سريعة كده وكمان حلوة وإن شاء الله تعجبكم، وبإذن الله انتظروني على طول هنعمل بإذن الله مع بعض كده السمبوسة وعجينة السمبوسة في فيديو كده يكون حلو وتكونوا تستفادوا منه بإذن الله ولو بمعلومة بسيطة كده، لأن أنا اعتمدت بصراحة طريقة عمايل السمبوسة، فانتظروني بإذن الله هنزلها معاكم بس كده على رمضان بإذن الله. تمام، مش بس يعني مش بفرزها، بعمل كده كل حاجة اليوم بيومه فريش. تمام، هقفل بقى كده السمبوسة زي ما انتم شايفين بالطريقة دي، وخلاص على كده ما شاء الله. يلا بقى نحمر دول كده كانوا اول سطر معايا عملته من الجلاش. قلت بقى لازم هجربه كمان في التحمير ونشوف. تمام، بس والله العظيم انا كملت بقيت لفة الجلاش واعتمدت الوصفة، يعني ان شاء الله مش هيبقى على طول بقى بالسمبوسة، مرة كده ومرة كده، وكمان موفرة وكمان سهلة وسريعة. تمام، على طول كده خلصناها. اللهم صل على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة واتم التسليم. يلا بقى كده نحمرها مع بعض. جبت الزيت وحطيت الجلاش كده او السمبوسة اول ما الزيت بتاعي سخن. عايزة اقول لكم السمبوسة ما خدتش تحمير زي السمبوسة، يعني الجلاش بالسمبوسة ده ما خدش تحمير على طول اتحمر، مش زي السمبوسة الاصلية، فبياخد على طول لون. فدايما بقى تقلبيه، تاخدي بالك منه وتقلبيه على طول، وبألف هنا وعافية على قلوبكم. يلا لو وصلتي هنا بقى كده من الفيديو، بتمنى تشتركي في القناة لو أول مرة تشوفيني، وتحطي لايك كده يشجعني، وكمان تصلي على الحبيب المصطفى في تعليق حلو منك. يا رب يكون الفيديو عجبكم، يا رب تستفادوا منه ولو بمعلومة بسيطة، و ما تنسونوش كده في دعوة حلوة منكم بظهر الغيب، وانا والله بدعيلكم على طول ربنا يكبر بخاطركم، وان شاء الله تحققوا كل اللي نفسكم فيه. وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم، أعاده الله علينا بالخير واليمن والبركات، اللهم امين يا رب العالمين. ما شاء الله خد لون، وعلى طول قلبته من الناحية التانية. ويلا نطلعه بقى كده على منديل يشرب الزيت، ما بشربش زيت كتير، حاجة بسيطة كده زي السمبوسة اللي بنعملها على طول، وكمان مفيش فرق بينهم خالص. يلا بقى هطلعها كده على منديل ونقدمها معاكم، وبألف هنا وعافية على قلوبكم. شايفين ما شاء الله مقرمشة ومورقة من جوه، وتستاهل بقكم. قومي يلا كده اعمليها وما تكسليش، فرحي اولادك كده. لو عندك حتة فرخة او حتة فرخة حتى بايتة عندك، اعيدي تدويرها كده واعمليها في سمبوسة حلوة كده لاولادك وفرحيهم. كفاية بس منظرها وشكلها وقرمشتها ما شاء الله زي العسل. ويا سلام بقى لو في جبنة موتزاريلا كده وحطيتي مع الحشوة دي، تديكي مطة كده بقى في السمبوسة من جوه، مفيش بعد كده كلام. شايفين عاملة ازاي؟ يلا اسيبكم ان شاء الله في رعاية الله. واخيرا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.